السلام عليكم الاخوه. اليوم جبت لكم فيديو جديد على حاجه جديده، يعني كيفاش درت حيد البواطه وركبتها، وشنو هو لو سونس ديال الديسك كيفاش كيركب والبواطه. ونخليكم مع الفيديو. ما تنساوش لا عجبكم الفيديو ديروا ابوني وديروا كومونتير لاي استفسار، ولا يعني الا كانت شي حاجه غامضه ولا شي حاجه نشرحوها، ما كاينش مشكل. نخليكم مع الفيديو، نتمنى تستمتعوا بالمشاهده ديالي.